مو تقديم. انت الظاهر اول مرة تقدم برنامج غنائي يعني. ما انا ما اسمح لك، ما اسمح لك من صدق، انا ما اسمح لك. وقف التصوير المقري. على شنو ما تسمح لي؟ ما اسمح لك. لا حبيب قلبي، ما اسمح لك. اشوفك هسه انت جاي تجري. ما لا ما اسمح لك، ما اسمح لك. لا ما يصير هيك. ما اسمح لك، ما اسمح لك. اقول لك انت جاي من هنا تستضافني حتى. لا لو جاي تستهزئ علي مثلا. لا ما استهزئ عليك، بس انت حكيت علي هذا الكلام. انا ما حكيت عليك، بالعكس انت. وهذا التصوير ما راح اعرضه، وقفه. افضل انه لا تعرضه. اي والله، لانه ما يصير، ما يصير. اي ما يصير، ما يصير. لقائك الي مو جميل وما بي نوع من الثقافة اصلا يعني. ما انا ما يعني مرة ثانية تجاوزت. لا مو ان شاء الله ما اتجاوزك. انا ما تجاوزت عليك استاذنا الغالي، مو شغل التجاوز، لا بس انت جالس تستهزئ بالموضوع جالس. لا هسه قمت تبكي يعني انت. قاعد يمك. ها هسه قمت تبكي انت. انا ليش ابكي؟ هسه تمسح دموعك. لا مو بس ما توقعت هيك انا اكو برنامج. انا ما فهمت هذا الموضوع هيك، انه انا اجي اغني استهزاء. كنا ماشيين عدل بس انت خربتها. انت من بداية اليوم ترى يعني بديت هاي السوالف. لا صدق يعني انا اول مرة اسوي لقاء اقول لك. لا ما يصير انت تستهزئ وانا ما استهزأت بيك. هواي فضائيات انا مسوي بها لقاءات بس مو هيك. مراحب يا اهلا وسهلا. جاهز نبلش البرنامج؟ اطلع. يا برنامج. اطلع برا يا معاد، اطلع برا، لا تدوخين، اطلع.